السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنديرو ليكسيرسيس 2. كاين عندنا dans un repère R, O, I, J, K, orthonormé direct, on considère les torseurs T1 ou T2 dans l'élément direct au point O sans représentation ديالهم هو M1 M1O و R1 المهم ديفيني باغ بلي راه R1 إيكالا كوس تيتا في I موان سينيس تيتا جي و M لو مومون 1 نتاع في البوان او هو موان سينيس. المهم هاد التعبيرات اللي كتشوفوا قدامكم هنايا فيها اللي قرا او قال لك تيتا هنايا هاد هادي و تيتا سون دي كونستانت نو نيل، يعني هما عباره عن ثوابت ولكن ماشي منعدمين. كالكولي لو كومومون دي برودوي دو تورسور، يعني بغينا نديرو الكومومون ديال التورسور فهذا اش كنا كنعرفوا على الكومومون او لا البرودوي. نسمو حنايا سي، نسمو السي ديال البوان او هو اش عندنا هو تي ديال 1 في البوان او فوا تي ديال 2 في البوان او، واللي هو الا جينا نعوضو كل وحده هي اش هي ار ديال 1 في ام 2 او بلس ار ديال 2 في ام 1 او. يعني اش كنديرو بكل بساطه غنشدو هذا ونضربو في هذا ونشدو هذا ونضربو في هذا. اش اللي غنديرو اذا كومومون نسمو حنايا ندلو عليه بالسي او هو اش ار 1 اللي هي نديرو حنايا الكوس ديال تيتا اي موان سينيس ديال تيتا جي كلشي هادشي فوا موان ام في ام 2 هي موان هنا سينيس ديال تيتا اي بلس في الكوس ديال تيتا جي بلس هنايا هاد بلس او ار 2 اللي هي كوس تيتا اي بلس سين تيتا جي فوا ام 1 اللي هي موان سينيس ديال تيتا اي موان في الكوس ديال تيتا جي. مزيان، اذا الكومومون ديال او عندنا اللي فيها اي كنضربوها مع اللي فيها اي واللي فيها جي كنضربوها مع اللي فيها جي، حيت الا كانت عندنا اي في جي ايكالا زيرو داكشي علاش حنا غنضربو اللي فيها اي مع اللي فيها اي راه غيعطينا في النهايه عدد. دونك هنايا شنو هو هي موان كوس تيتا سين تيتا، وهذه عاوتاني هي موان سين تيتا كوس تيتا بلس عاوتاني هادي مع هادي غادي تعطينا تاني موان كوس تيتا سين تيتا، وهذه حتى هي مع هادي غادي تعطينا نفس الحاجه موان كوس تيتا سين تيتا. دونك الكومومون ديال او ايكالا موان 4 كوس تيتا سين تيتا. مزيان، دونك هذا هو الكومومون. سالينا حنا مع السؤال الاول قال لنا calculer l'invariance scalaire du torseur T1 et T2, déterminer la nature ديال هاد لو تورسور. يعني اشنا هو لانفاريونس سكالير؟ لانفاريونس سكالير ديال اي حاجه اس هو اش هو الريزلطون فوا لو مومون اش بي ولا اش في ديك النقطه. دونك حنايا باغيين اي بالنسبه للتورسور تي 1 وبالنسبه للتورسور تي 2. عندنا اي سي هي هي ار 1 فوا ام 1 وزائد انهم قالوا لنا ديتيرميني لا ناتور، يعني واش هو غليسور ولا كوبل ولا اش من النوع ديالو. مزيان، هنا اش غنديرو عندنا ار 1 هي اش يعني هنا قدامكم هي الكوس ديال تيتا اي موان سينيس ديال تيتا جي. ياك بالنسبه للام الاو ام 1 هي اش هي موان
أ سينيس ديال تيتا إي موان أ في الكوس ديال تيتا جي. نحاول نضرب أي حاجة في القيمة ديال تاعها. عندنا هادي فوا هادي هي موان أ كوس تيتا سين تيتا، وهذه مع هذه غتكون عندنا هي بلس الموان مع الموان غيعطينا بلس، اذا بلس ا في الكوس تيتا سين تيتا. هاد شناهي؟ هادي غتعطينا بلي اي اس ايكالا زيرو. هنا اش عندنا اي اس ايكالا زيرو و ار ديفيرون زيرو. امتى كيكون عندنا ار ديفيرون زيرو؟ تكون عندنا ار ديفيرون زيرو فاش كنهضروا على ار ديفيرون زيرو فاش كنهضروا على غليسور. دونك فاش كيكون عندنا ار ديفيرون زيرو و اي اس ايكالا زيرو كيعني بلي راه لو مومون هو اللي كيساوي زيرو. دوك هنايا ديريكتومون شنو هي لا ناتور ديال هاد هو عباره عن واحد غليسور، هو تورسور، هو ان تورسور غليسور. مزيان. دروكا غنشوفو حنايا واش نفس الحاجه بالنسبه ل اس. نحسبوا لانفاريونس بالنسبه ل عندنا هي ار 2 فوا ام 2 ديال او، واللي هي ار 2 هي الكوس اي سينيس بلس سينيس ديال اي هادي اللي هنا في التحت. مزيان. دونك هنايا هي الكوس ديال تيتا اي بلس سينيس ديال تيتا جي فوا موان ا في سينيس ديال تيتا اي بلس كوس تيتا جي، وهذه غتعطينا هي موان ا كوس تيتا سين تيتا، وهذه غتعطينا هي بلس نسيت واحد ا سينيس تيتا كوس تيتا ايكال زيرو. دونك حتى هادي عطاتنا بلي اي اس ايكال اي اس 2 يعني لانفاريونس بالنسبه لو تورسور 2 ايكال زيرو، و ار بالنسبه ار 2 تخالف زيرو. دونك حتى هو ان تورسور غليسور. مزيان. غنشوفو بالنسبه للكيسيون 3 كيقولنا كالكيلي ام 1 يعني كالكيلي لو مومون ديال البوين او بريم في طبعا في تورسور 1. يعني هنا فاش كنهضروا على ام 1 بوغ ان البوين او 1 هي الكوردوني ديالها هما 0 1 1. مزيان. حنا اش كنعرفوا بلي فاش كنهضروا على يعني فاش كنقولوا بلي راه هنا يعني ممكن نكتب ديجا فاش كنقول لك بلي او بريم هي الكوردوني ديالها 0 1 1. اش كيعني هادشي؟ كيعني بلي او بريم هما 0 يعني اي كتقال 0 يعني هي جي بلس كا. مزيان. حنا كنعرفوا بلي فاش كنهضروا على اونتي سيميتريك هي او 1 هادي اللي علاش كنقلبوا ايكالا اش ايكالا ام ديال 1 او. طبعا انا نساو الفيكتور المومون ديال البوين او بلس ار 1 طبعا حيت حنا كلشي كنهضروا على 1 فيكتوريال. هاد المتجهات اللي هنايا هي او يعني هنا كل حاجه غنحاول نعوضها بالقيمه ديالها. هذه ما عرفناهاش دونك علاش كنقلبوا يعني غنخلوها كما هي نديرو ايكال بالنسبه الام 1 هي هذه والار راه كاينه عندنا يعني كل حاجه غنعوضها بالقيمه ديالها تعويض بسيط. هنايا هذه هي اش هي موان ا سينيس موان ا سينيس ديال تيتا، وهنايا موان ا في الكوس ديال تيتا، وهذه 0. طبعا هي في لاباز يجي كا يعني ضروري خصكم تكتبوا لاباز. بالنسبه لار ار 1 هي كوس تيتا موان سين تيتا 0. طبعا في لاباز اللي عندنا فيكتوريال 0 1 1 في لاباز يجي كا. المهم
غنسبقو هذا هو الاول وديك الساعه نجمع نشوف واش غيعطينا في النهايه. عيتينا عندنا هادي الا شطبنا عليها غيولي عندنا، نخليو هادي كما هي موان ا في السينيس ديال تيتا موان ا في الكوس ديال تيتا اون زيرو طبعا على باز، وغنديرو بليس هادي فوق هادي يعني غيقول لي ان هي موان سينيس تيتا. بالنسبه لي درنا هكا غيولي عندنا الكوس موان الكوس ديال تيتا مع هادي كتقلبي الا جاب الله درنا لها هكا. وبالنسبه لي شطبنا على هادي غيولي عندنا الكوس ديال تيتا موان سين فوا زيرو، دونك هي الكوس هنايا تاع تيتا. مزيان غنحاول الا جينا نشوفو هنا راه كاين تعميل. الا عملت بالسينيس موان سينيس ديال تيتا شحال غيخرج ليا؟ غنعمل بموان سينيس ديال تيتا، يعني غنرجع ثاني هنا شنو هو التعبير اش كنقلب هو موان هي كنقلب على التعبير ديال ام ان ديال او بريم، يعني هاد التعبير لو مومون ديال البوان لو مومون ان في نتاع البوان او ام خرج لينا هنايا. خرج لينا موان عندنا موان ا سينيس تيتا، وكاين عندنا موان ا كوس ديال تيتا زيرو بليس طبعا في لاباز لان ما تنساوش تكتبوا لاباز، كتبوا اي جي كما تكتبوش ليكزامان كتبوا ليه بي. انا كنختصر بالبي. نا موان سينيس تيتا وهنا موان كوسينيس تيتا وهنا كوس تيتا. مزيان دونك هي ام ان في لو مومون ديالو اشنا هو. الا جيت لهنايا انا غنعمل ديريكت بموان سينيس تيتا. موان سينيس تيتا هو اش هو هنايا عامل ا لا بلس ان. نفس الحاجه انا غنعمل بموان كوسينيس تيتا عامل ا بلس ان، وهنايا كوس تيتا. مزيان يعني نقدروا نكتبوها بهذا الشكل هذا، نقولوا بلي راه ام في البوان او بريم هي اش هي ا بلس ان موان ا بلس ان سينيس ديال تيتا اي موان ا بلس ان في الكوس تيتا جي بلس كوس تيتا كا. مزيان كنتمنى يكون واضح كيفاش جبناها. نشوف السؤال الاخر اش كيقول لنا. هي يقول لك ديتيرميني ليكواسيون دي لاكس سنترال دو تورسور تي دو اي كالكيلي لو مومون ام دو ان بوين بي. وحنا نرسمو هاد بي هادي حنا غنديرو حنا باغيين ديتيرمينيو ليكواسيون. هنايا هي اون ديتيرميني المهم ليكواسيون دو اكس سنترال. يعني حنايا شاش كنقلبو سوا مثلا عندنا واحد البوان بي عندها اكس ايغريك زد كتنتمي لواحد دالتا، عندنا او بي هي اش. مادام حنا كنهضروا ثاني في هذه الحاله على دو، دونك فاش كنهضروا على دو يعني غنهضروا على ار دو. هي ار دو فيكتوريال ام دو او امين فهنايا في تحت لا نورم ديال ار دو او كاري بلس لامدا في ار. طبعا هاد لامدا هادي لابارتمون ار، عفوا هادي لابارتمون ار. مزيان يعني واحد العدد ريال. اول حاجه نشوف حنايا شحال هو هاد ار دو. هنا واحد الحاجه ار دو. شنو هي ار دو؟ ار دو هي كوس تيتا سين تيتا. شنو هي ار دو؟ الا درنا هذا او كاري وهذا درنا ليه او كاري شحال غيعطينا ار لا نورم ديال ار او كاري هي الكوس تيتا او كاري بلس سين تيتا او كاري، وهذا ما هي الا 1. دونك غيولي عندنا التعبير
شحال هو بيولي عندنا التعبير ديال او بي هو اش؟ هو ار دو فيكتوريال لو مومون. هنا عفوا نسيت الفيكتور، فيكتوريال لو مومون ديال او دو بليس الفا في ار. غنحاولوا حنا نعوضوا كل حاجه بقيمه ديالها. شنو هي هذه؟ ديال كوس تيتا، تاكد هي كوس تيتا سين تيتا زيرو. هنا طبعا لا باز فيكتوريال بالنسبه لام دو هي موان ا سين تيتا. هنا ا كوس تيتا وهنا زيرو بلس الفا كوس تيتا. يعني انا دخلت هاد الفا للار، الفا سين تيتا وهنا زيرو. مزيان. دابا باغيين نعرفو غنخرجو، حنا باغيين نخرجو اشنو هي بعدا او بي. راه حنا فاش قلنا بلي راه بي عندها اكس يكغيك زد، دونك هادشي ممكن يكتب ليه مكتوب على هكا اكس يكغيك زد هنايا في لا باز. يعني حيتاش حنا افترضنا بالنقطه بي عندها الكوردوني اكس يكغيك زد، دونك راه يكون عندنا هي اكس اي جي اي. المهم يعني ان هادشي كلشي راه كيساوي لنا بي اكس، حيتاش حنا في النهايه باغيين نخرجوا ليكواسيون. دونك انا غنحسب اول حاجه هنا هي الا حيدنا هذا كون لنا زيرو زيرو، دونك اذا هذا غيعطي لنا زيرو، حيتاش الا حيدنا هادي غيكون عندنا زيرو، دونك هادي زيرو. وإلا جاب الله حيدنا هادي غيكون هادشي تا هو ايكال زيرو. دونك الا حيدنا هادي اش غيبقى عندنا؟ غيكون عندنا هو الكوس ا في الكوس تيتا او كاري موان هادي فهادي، دونك هي غتولي لنا بلس سينيس تيتا او كاري بلس الفا كوس تيتا الفا سين تيتا زيرو. مزيان. انا الا عملنا با غتمشي لنا هادي الان، دونك غيولي عندنا اكس يغريك زد ديال بي يقال الفا في الكوس ديال تيتا الفا في السين ديال تيتا زيرو. دونك هنايا شنو هي الا جينا غيولي عندنا هي اكس يقال الفا في الكوس ديال تيتا و يكغيك يقال الفا في السين ديال تيتا و زد يقال زيرو. مزيان. الا جينا نخرجو حنا الفا بدلاله اكس غتقول لنا الفا يقال اش اكس سيغ كوس تيتا. دونك الا جينا نعوضوها في ايكغيك غتولي عندنا هي اكس سيغ كوس تيتا سين تيتا، واللي غتعطينا ايكغيك شنو هي؟ الا هادي هي طونجونت، دونك هي اكس طونجونت ديال تيتا. مزيان. حنا خرجنا ليكواسيون عندنا، واكيد عندنا زد ايكال زيرو، هادشي تا هو صافي معروف. اذا نشوفوا لو كيسيون 5 كاين هنايا ديتيرميني لا فالور دو ديتا. اشنا هي لا فالور اللي كتكون عطيتا بور لو تورسور اي تورسور غليسور. مزيان. دابا حنايا خصنا نعرفوا شنو هي لا فالور ديال تيتا باش يكون عندنا لو تورسور غليسور. طبعا حنا اول حاجه خصنا نحسبوا بعدا هاد تي هاد تي ديال التورسور اللي سميتو تي 3. يعني غنحسبوه تنديرو زوار لا سوماسيون عاد ديك الساعات نشوفو التورسور غليسور هو فاش كتكون عندنا ار تخالف زيرو و ام تي ايكال زيرو. حنا غنشوفو كيفاش غتكون اشنا هي لا فالور اللي غتكون تاع تيتا باش يكون عندنا هادشي عندنا ايكال زيرو. يعني غنمشيو دقه ان شاء الله. نستنى نشوف شي ماشي. عندنا بين تي 3 تورسور تي 3 طبعا في البوان هنايا اللي كنهضروا عليها هي او ايكال هو تي 1 في البوان او بلس تي 2 طبعا في البوان او. يعني تي هي اش؟ هي ار اللي كتساوي ار 1 بلس ار 2 وهي ام ديال او اللي كتساوي
ام ان ديال او بلس ام دو ديال او. غنحاولو نعوضو كل حاجه بالقيمه ديالها، غيولي عندنا ار تم توغسور تي 3 في بوان او، غادي نقص نكتبو بوان او ار ايكالا ار ان بلس ار 3. يعني حنا غنحاولو نديرو الجمع. هنا الكوس ديال اي مع الكوس ديال اي، يعني غيكون عندنا دو، يعني غيولي لنا هادي دو كوس اي. مزيان. هنايا سينيس موان سينيس ديال جي بلس سينيس ديال جي ايكالا زيرو، دونك مغاديش نكتبوها. دابا غنحاولو نجمعو هادو. هنايا عندنا موان ا سينيس تيتا مع موان ا سينيس تيتا غتعطينا موان دو، اذا ام ديال او موان دو موان دو سينيس موان دو ا سينيس ديال تيتا. مزيان. هنايا عاوتاني موان كوس تيتا مع بلس كوس تيتا ايكالا زيرو. مزيان. باش يكون عندنا هذا التورسور غليسور خص هذا يكون كيساوي زيرو. طبعا هادشي هذا فاش هادي في اي، داش اللي جمعناهم هي هادي جمعنا نتاع اي، داش ديال جي ايكالا زيرو، يا جمعناهم غيعطينا زيرو. دونك هنايا باش يكون عندنا هذا كيساوي زيرو، يعني خص بلي يكون عندنا الكوس، يعني هنايا عندنا خص موان دو ا سينيس تيتا تكون كتساوي، المهم كتساوي زيرو. يعني هنايا تيتا شحال خصها تكون كتخالف ك بي،